السلام عليكم، اهلا بكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله الفيديو بتاعنا هيكون بخصوص الحنة الفرد. جالي تعليق على فيديو حنة فرد كنت عاملاه من فترة، فحبيت اعمل الفيديو ده للناس عشان في ناس كتيرة جدا بتبقى محتاجة تعرف معلومات عن حنة الفرد، وبالاخص في كتير اوي الايام دي بيعملوا او هيعملوا حنة فرد عشان العيد قرب وكده، وكل سنة وانتم طيبين. فحبيت في الفيديو ده اقول لكم على شوية معلومات ان شاء الله باذن الله تطلعوا مستفيدين من الفيديو. تابعي الفيديو عشان ان شاء الله هتبقي هتعرفي معلومات كده، في حاجات هتبقي محتاجة يعني محتاجة تعرفيها، وان شاء الله هقولها لك في الفيديو بتاعنا النهارده. اول حاجه، انا قلت لكم قبل كده في فيديو ان انا ما بفضلش الحنه الفرد، ما بحبش الحنه الفرد، لكن في ناس كتيره بتحبها وفي ناس كتيره بتعملها وانا كنت بعملها. الحنه الفرد يعني تساقط شديد جدا في الشعر. الحنه الفرد يعني تعب كتير جدا وشديد جدا في فروه الراس. حنه فرد يعني هتبهدلي الدنيا عندك، وبتطلع بصعوبه جدا جدا من لو مثلا غسلت شعرك في الحمام بتطلع بصعوبه. لما بتنامي على المخدة بتبقى بتعمل بقع، البقع بتاعتها ما بتطلعش، بتبقى على الهدوم بتبهدل الدنيا. بتقعدي حوالي اكتر من اسبوع كل ما تغسلي شعرك تنزلي طبعا المادة السوداء اللي بتكون في حنة الفرد. ف يعني هي اضرارها كتير، لكن الحاجة الحلوة اللي فيها ان هي بتفرد الشعر وبتخليه لونه اسمر وحلو جدا جدا جدا. طيب انا لو انا حابة ان انا اعمل حنة فرد هعمل ايه؟ بصي يا ست الكل، انتي طبعا هتتحملي عواقبها. يعني لو انتي حابة تعمليها انا نصحتك وقلتلك ان هي مش حلوة، لكن اول حاجة عشان تحصلي على حنة فرد لشعرك، حاجة تاخدي نتيجة كويسة، شعرك يكون مغسول كويس جدا ونضيف كويس جدا، مفيش عليه اي كريمات ولا اي زيوت ولا اي حاجة دهنية. طيب انا مثلا شعري دهني محتاجة انضفه كويس، هتجيبي البريل بتاع المواعين، البريل بتاع المواعين اللي هو بيبقى في اكياس ده، وتغسلي بيه شعرك. كيس بريل تغسلي بيه شعرك. كيس البريل هيطلع اي دهون موجودة في شعرك وهينشف شعرك، شعرك هيبقى ناشف جدا، لان خلاص هو انتي قضيتي على كل الدهون اللي كانت موجودة في شعرك. بعد كده بتسيبيه شعرك ينشف وبتروحي الكوافير، بتعملي طبعا سشوار ومكوى، وبعد كده بتبتدي اللي هتعملك الحنة تعملك الحنة. طبعا لما بتيجي تشد شعرك بتشد شعرك، يعني انا التعليق اللي جالي بتقولي ان هي عملت حنة فرد في الكوافير وليه مكان التوكة مموج، ليه مكان التوكة مموج؟ ما هو لما هي بتشد شعرك بتشد شعرك جامد جدا بكل قوة، وتقوم رابطة عليه التوكة كتير جدا بكل قوة، فبالتالي شعرك لما ينشف لما بتشيل التوكة بيحصل فيه تمويجة في الشعر، لان هما بيشدوا الشعر جامد جدا، وده اللي بيتعب فروة الراس. لازم الشعر يتشد جدا عشان الشعر يتفرد، لازم يتشد كويس. طبعا ميعاد ما بتعملي الحنة مثلا عملتيها 12 بالليل بتغسليها تاني يوم 12 الصبح، عملتيها العصر بتغسليها تاني يوم العصر. طبعا بعد ما بتعملي الحنة بتلبسي عليها اكياس كتير واشارب وكده عشان ما تبهدليش الدنيا. هتحسي طبعا بصداع وبألم شديد جدا. هتاخدي بقى اي مسكن. بعد ما بتغسلي شعرك وبتنضفيه كويس وتقعدي فترة تغسلي فيه وتنضفيه، وبعد كده بتغسليه بالشامبو والبلسم اللي انتي بتستخدميهم، وبعدين تنشفيه كويس. وبعد كده عشان بقى نحافظ على الحنة الفرد بتاعتنا ويفضل شعرنا مفروض وحلو وجميل وناخد نتيجة حلوة من الحنة الفرد، قدامك حاجتين هتعمليهم. هتدهني لمدة اسبوع كل يوم. هتدهني اول يوم، احنا غسلنا اول يوم شعرنا كويس جدا، هندهنه زيت زيتون، ولو زيت الزيتون تقيل على شعرك هتخففيه باللي هو زيت فاتيكا ده. ماشي. وايه هو فين زيت الزيتون؟ اهو زيت زيتون وزيت فاتيكا. طيب هقول تاني،
هقول تاني، لو انتي حطيتي زيت زيتون وحسيتي انه تقيل على شعرك، هنحط كمية الزيت اللي احنا هنحطها على شعرنا هيبقى نصها زيت زيتون ونصها زيت فاتيكا. تمام. ندهن شعرنا كويس جدا زيت ونسرحه ونلفه طاقية. ده اول يوم. تاني يوم هندهن بس ونلف طاقية، مش هنغسل. تالت يوم هنغسل ونسيبه ينشف وندهن ونلف طاقية. يعني يومين تفوتي ما بين كل يوم ويوم، ما بين كل يومين هتغسلي شعرك. خلاص، لحد طبعا ما ينضف خالص من الحنة اللي موجودة فيه. لكن هتستمر اسبوع او 2 على دهنك لشعرك زيت زيتون، ولو لقيتيه تقيل على شعرك هتحطي زيت فاتيكا تخففيه بزيت فاتيكا. انك ما تدهنيش شعرك بزيت زيتون هيبقى شعرك مفروض من الحنة بس مش قوي. وفي كمان حاجة عايزاكي تاخدي بالك منها كويس جدا، ان الايام دي في ناس ما عندهاش ضمير بتبيع الحنة الفرد مضروبة. يعني ممكن تروحي تجيبي حنة فرد بتبقى عبارة عن لون وبس، قرنفل، حاطينك فيها قرنفل طحنين قرنفل. هاتي الحنة الفرد من عند حد ثقة، حد مضمون، حد انت واثقة فيه، حد انت عارفة انه مش هيغشك وهيبيعلك حاجة كويسة. هي يعني رخمة وبتتعب كتير جدا، لكن زي ما بقول لكم وحياة ربنا انا بشوف ناس كتيرة بتحبها. يعني انا بشوف ناس بتحبها كتير وبيعملوها كتير، فعشان كده حبيت اعمل الفيديو ده. لو عايز اي معلومة، ولو في اي معلومة انت عايز تسأليها عن الحنة اكتبيلي في الكومنتات تحت وانا ارد عليك على طول. وانا عاملة الفيديو ده عارفة ان يعني مفيش ناس كتير هتشوفه، لكن لعل وعسى حد يكون محتاج معلومة من اللي انا قلتها في الفيديو ويشوف الفيديو ده ويعرف. بتقعد قد ايه فترتها؟ هي بتقعد من 6 شهور 7 شهور، ما تسمعش كلام حد اللي بيقولك بتقعد سنة. ومع كتر غسلك في الشعر هي بتقعد طبعا مفعولها يروح، تقعد ترجع لورا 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 لحد ما مفعولها بيروح خالص. وبعد فترة بتلاقي فيه تموجات طبعا في شعرك من قدام، بيبقى كده المفعول بتاعها راح خلاص يعني من قدام. بعد كده بتقعد تنزل على شعرك على تحت لحد ما بتختفي. بتلاحظي انت على شعرك ان هو بيرجع لأصله تاني. بس يا جماعة اظن ان انا كده ممكن اكون جاوبت على حاجات كتيرة جدا تخص الحنة. وعايزين اي برضو حاجة زي ما قلت لكم قولولي وانا هرد عليكم ان شاء الله في التعليقات. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين والسلام عليكم.